أحبابي في الله، الله سبحانه وتعالى زهدنا في هذه الدنيا حتى لا تكون في قلوبنا بل تكون في أيدينا. يقول ربي سبحانه وتعالى في سورة الأنعام: وما الحياة الدنيا إلا لعب وله وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. ثم حثنا سبحانه وتعالى أن نكون من أهل الآخرة، أن نكون ممن سارع للجنة. يقول ربي سبحانه وتعالى في سورة يونس: والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. في كتاب الله قلبي صار